Salam alaikum. Après avoir étudié les fonctions acide et alcool, on va étudier maintenant une fonction qui s'appelle les esters. Ester, c'est une fonction issue d'une fonction acide. إلا درت هنا H غتعطينا acide ولا سميت هذه H غتعطينا alcool. Donc l'ester و RCOOH c'est une fonction اللي فيها l'acide وفيها l'alcool. Donc il dérive, تنقولوا أن l'ester dérive des acides والسمية ديالهم كاع هي les esters carboxyliques. Normalement, il résulte de l'action d'un acide ou d'un alcool sur un acide. Donc التسمية ديالهم خصنا نعرف بأن هنا هذا الأو لي عوض الأش لي لواحد الآر. غنسمي هذا بوحدو الكانوات. الكانوات إلا كان فيه كربون واحد ميتانوات، جوج كربونات إيتانوات، ثلاثة بروبانوات، دو l'alkyle، دو ميثيل، دو إيثيل و دو بروبيل. نبقاو غادي صافي. دونك أنا درت هنا واحد هذا سيت ان استر. إلا حاولتوا تفرقوا هاد لا ليزون اللي عندي هنا وهذه كاملة، شوفوا معايا اش غندير. إلا حولت هذه لأش غادي يولي عندي ليستر، غادي يولي عندي لاسيد. دونك هذه كاملة تحيد وتولي أش. دونك ليستر نقسم من هنا هذا اس. وإلا قلبت دابا هذه، إلا حيدت هذه غادي يولي عندي ان الكول. Donc l'ester est formé ou bien est issu de deux fonctions. La fonction l'oula, donc l'ester voilà, la fonction l'oula اللي هي l'acide ou la fonction الثانية اللي هي alcool. Donc مرة تنسمي هذه كاملة H، مرة تنسمي هذه كاملة H. صافي. دونك لا فونكسيون اللي عندي هذه غندوزو حنا النوموكلاتور. النوموكلاتور غادي نسمي الكانوات دالكيل. ونشوفوا الامثله اللي عاطيكم. بالامثله اللي عاطيكم هما هادو. دونك المثال الاول عندي سي او او سي اش 3. هنا واحد جوج ثلاثه، خاصني واحد. دونك هنا شحال عندي؟ شحال عندي هنا من كربون؟ كربون واحد. كربون واحد غادي نسميوه، قلنا الا تذكرتوا معايا، واحد هو ميثان، جوج هو ايثان، ثلاثة بروبان، أربعة بيتان. خصهم يكونوا محفوظين هادو، واحد جوج ثلاثة أربعة. دونك هنا شحال عندي من كربون؟ واحد. دونك غنسميه ميثانويت، ميثانوات، ميثان وات او ا تي او. دو شحال من كربون عندي هنا؟ كربون واحد. دو ميثيل، دو ميثيل، ميثيل افيك هاد الاو خصها تكون هاد المرة، ماشي ملي تتكون هنا بحال اللي درنا في راديكو. دونك ميثانوات دو ميثيل افيك او في الاخر. هادي كيسيون 1. كيسيون 2، كيسيون 2 اشنو غيرت لكم هنا، جبت لكم واحد سي اش 3. دونك ولاو عندي شحال عندي هنا؟ واحد جوج. دونك جوج غتسمى ايثانوات، ايثانوات دو ميثيل. في ثلاثة حيدت هادي اش وانا نزيد هنا سي اش 2 سي اش 3. دونك اش غنسمي هادي؟ شحال من كربون عندي؟ دونك دائما خصني نمشي لهادي ونقسم من هنا. خصني نفهم بلي هذا هو لاسيد وهذا هو الالكول. صافي. دونك لاسيد شحال عندي من كربون؟ واحد هي ميثانوات، ميثانوات. دو واحد جوج هي الايثان، ميثانوات. الا كان جذر، الا كان راديكال تيتسمى إيل، ديتيل، ديتيل افيك او. ندوز معاكم لثلاثة الربعة اش فيها؟ واحد جوج ثلاثة أربعة، واحد جوج ثلاثة أربعة او واحد جوج. ديما لا فونكسيون هذا هو لاسيد، سمحوا لي، هذا هو لاسيد، هذه هي الواحد، واحد جوج ثلاثة أربعة، وهذا هو الالكول، وهذا هو الواحد ثاني في الجهة الأخرى. دونك اش غنسمينا؟ واحد جوج ثلاثة أربعة، أربعة هي بيتان. دونك بيتانوات، بيتانوات. دو شحال عندي هنا؟ جوج هي الإيثيل، بيتانوات دو إيثيل، ديتيل
هذا كيستيون 4. كيستيون 5. كيستيون 5 اشنو ضفت لكم نرسمها. 1 2 3. عندي 1 2 3 وكتبت لكم هنا سي او او، هنا سي ا سي 2 ا 5. 1 2 3. 3 هي بروبانوات وهنا 2 هي ديتيل، بروبانوات ديتيل، ولكن جيت هنا وكتبت لكم ان الكيل. دونك الا كان هذا 1 2 3 باش غنسمي هذا بوحدو، هذا بروبان، ولكن هذا الميتيل لاصق الجوج. دونك الميتيل لي هنا ما كايناش الاو، لي الكربون 2 ميتيل 2 1 2 3 بروبانوات لي هادي بروبانوات 2. شحال عندي هنا؟ جوج كربونات هنا. هادي بحال هادي سي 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 اش 2 سي اش 3 تنجمعوها كامله هنا بروبانوات ديتيل افيك 2. ندوز للستة. 6 هاد المرة غندير الراديكال في الجهة الأخرى. دونك واش غتولي 1 2 1 2. هذا سي ان ايتانوات، هذا هو لاسيد ايتانوات 2. شحال عندي تما 1 2. دونك سي اش 2 سي اش 2 جوج مرات، سي اش 2 سي اش 2 جوج مرات. في الثالثة والرابعة هنا درت لكم بحال هكا سي اش 3 سي اش. دونك غنسمي هذه هي الأولى. 1 2 هي ايتانوات، ايتانوات 2. 1 2 3 4. 4 هي بوتيل 2 بوتيل، ولكن عندي هنا واحد الراديكال لاصق، هذا هو الواحد ماشي هو هذا اللي قريب الاو، اللي قريب الاو هو الواحد، ها هو الواحد. 1 2 3 4. عندك تقول لي هذا هو واحد هذا جوج، دونك لا فونكسيون هي تاخذ بلي بوتي نومبر. دونك 1 2 3. دونك 2 2 3 ميتيل، ولا اسمحوا لي ايتانوات 3 ميتيل 2 بوتيل. هاد 2 كاينه هنا. ايتانوات 2 3 ميتيل بيتيل بحال هكا صافي. دونك الخامس السادس. دونك ندوزو للسابع. السابع عطيتكم هنا وهنا. دونك ندير معكم السابع. شنو هو السابع؟ هاد لي زيستير عندهم اللون ديالهم، عندهم ان اودور سبيسيفيك. دونك تيتستعملوا غالبا تيتستعملوا في صناعه الروائح، دونك في البارفومري، ولا تيتستعملوا في الميكا. في الميكا كاينين لي بولي ايستير. دونك عندي 1 دونك 1 2 3 1 2 3 4. 4 هنا 4. 1 2 3 4. 4 هي بيتانوات، وهذا سيتان ميتيل. فين لاصق هذا الميتيل؟ 1 2 3. قلنا الواحد هو هذا، الواحد الجوج الثلاثة 4. دونك نسمي هذه 1 2 3 4. هذا سيتان ميتيل في اللاصق، ميتيل لاصق في الكربون 3. بيتانوات 2. 2 هادشي اللي غنكتب هنا. اشنو مكتوب تما؟ مكتوب سي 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 اش 3 سي اش 3 سي اش. فين هو الواحد هنا؟ ما يمكنش تقول 1 2 3 ولا الواحد هو اللي لاصق في الاو، اللي لاصق في هذا الاو هذا هو الواحد. دونك نمشي هنا ولا نمشي هنا بحال هذا 1 2. هذا سيتان نيتيل، وهذا الايتيل لاصق فيه واحد الميتيل. الميتيل فين لاصق؟ لاصق في الواحد وما عنده فين يلصق الا في الواحد، لحقاش الا لصق هنا غتسمى بروبيل. دونك 3 ميتيل بيتانوات 2 ميتيل ايتيل افيك او. دونك لا شين بلي لونغ هي الايتيل، وهذا الميتيل لاصق هنا. كاين اللي تيقول 1 2 3، تيقول 2 ايزو بروبيل. تسميه اخرى تتسمى 3 ميتيل بيتانوات 2 ميتيل ايتيل، ولا 2 ايزوبروبيل. اخر حاله هي سي 6 سميناها البنزان ولا لاسيد بنزويك.
دونك سي او او سي اش 3. دونك هذا كامل سميناه لاسيد بنزويك. دونك غنسميوه بنزوات دو، شحال هذا عندي هنا؟ بنزوات دو ميتيل. دونك اللي خصكم تفهموا ان ليستر اي issu de deux fonctions، لا فونكسيون اسيد و لا فونكسيون الكول. وغادي نشوفوا ان عندها بزاف تاع المميزات، وغندوزو لا رياكسيون ان شاء الله باش نصايبوا هاد ليستر تتسمى استيريفيكاسيون. دونك فان انا خليت لكم واحد السلسله هنا باش تخدموا التمارين اللي عندكم، تمارين اللي ديال العام الفايت، هذا فرض ديال السنه الاولى، ونديروا التصحيح ديالو في الحصه الجايه ان شاء الله.